عواشر مبارك على الجميع، الله يدخلوا عليكم الصحة والسلامة. هنا في هاد لا فيديو جيت نبارطاجي معكم هاد لا فيديو ديال السفوف او السلو اللي كيجي هكا معلك وكيجي لذيذ بزاف وكيجي مقوم على حقه وطريقه. هذا هو السلو المغربي ولا بلاش، كيجي رائع بالمقادير مضبوطة، وحتى الكمية خدمت معكم ماشي كمية كتيرة بزاف وماشي صغيور بزاف. المهم جميع اللي ما كيعرفش يحضر السلو ان شاء الله يتابع معايا هذا الفيديو حتى الاخير، لان جبت لكم فيه الجديد وجيت لكم فيكم جبت لكم فيه باش يجيكم هذا السفوف معلك بواحد الاضافه جديده درتها في هذا السفوف. وهنا نبداو بالطريقه والمقادير. هنا عندي دقيق، درت كيلو ونص ديال الدقيق حمرته على برا في الفران تقليدي، وواحد نص كيلو خليته وحمرته في الزيت اللي قليت فيها اللوز. هذه هي الاضافه ان شاء الله اللي درت في هذا السفوف، وعطاتني واحد التعليكه مغايره. السفوف كاع اللي كنحضر الصراحه هو كما كتشوفوا ديك الزيت اللي قليت فيها اللوز رديت فيها هذاك نص كيلو ديال تقريبا ديال الدقيق، بقيت كنخلط فيه حتى هكاك تعلك لي. هو اللي غادي نضيفو لهذا الدقيق اللي حمرنا في الفران كما قلت لكم. شوفوا كي كيجي راه كيجي اللي كيشوفوه يجي هكاك بحال اللي طحنتي فيه شي مكون وصافي، ولكن هو صراحه غير دقيق وكيعطي تعليكه مزيانه. انا عندي كيلو د اللوز مطحون، خليت منه شويه هكا مهرمش وخليت شويه منه صاين باش نزينو السفوف ديالنا. يعني درت كيلو د اللوز، كيلو د الزنجلان، كيلو ديال البيام كما كتشوفوا معايا هنايا. كلهم درت كيلو. اللوز اللي قليته في الزيت وطحنته مزيان، شويه خليته مهرمش كما قلت لكم، والزنجلان كذلك طحنت واحد الكميه 700 غرام وخليت واحد 300 غرام هكا صاين وافي. وهنا درت تقريبا 4 المعالق ديال القرفه مطحونه على اليدين. وهنايا غادي نزيد النافع وحبه حلاوه كما طحنتهم، راني جبتهم من محل هكاك خليتهم في الميكات ديالهم. انا عندي تقريبا كما كتشوفوا النافع وحبه حلاوه هكاك شي نزلافه هكاك. عندي هنا نزيدو سكر كلاصي والسكر كيبقى على حسب الذوق ديالكم، كديروا شويه وكتذوقوا، ولكن محتاج غتزيدوا له. درت هنايا قبيصه ديال المسكه الحره مطحونه مع السكر. وانا صافي كنخلطوا عناصر مزيان هكا، كنعركوا هاد العناصر مزيان، هاد النواشف كامله باش يدخل داك القوام مع السفوف. عاد نزيدو باقي السوائل اللي غادي نخلطوا بهم هاد السفوف كما كتشوفوا معايا دابا هكا، يعني بلا ما نضيف حتى شي حاجه راه تجمع لي داك السلو بسبب هذاك الدقيق. ضفت كذلك هنا اللوز قليتو مهرمش ديك كما الزيت قلت لكم، حمرت يعني ديك الزيت. اي حاجه هنا زدت داك طحنتوها الزنجلان مزيان الوافي كتخليو صاين، منها واحد شويه. وكل شيء يعني خليت هادشي شويه كيكون محمر مهرمش، في الفران. الزنجلان خليت شويه صاين هكاك باش نضيفو من بعد ما خلطت كاع داك العناصر اللي طحنات مزيان. صافي عاوتاني اي حاجه كتضيفوها كتخلطوا مزيان داك السفوف ديالكم باش تدخل كلشي العناصر مع بعضها البعض. عاد كنزيدو السوائل باش نخلطوا هذا السلو. الصراحه كيجي غزال. انا كنهضر معكم وكناكل فيه كيجي لذيذ بزاف. هنا زبده تقريبا واحد 300 ولا 400 غرام، ذوبتها مزيان وخليتها شويه بردت حتى خلطت بها السفوف ديالنا. وهنايا كما كتشوفوا عندي هنايا الزيت البلديه غندير واحد شويه. هو يعني هاد القوام ما خداليش بزاف ديال السوائل كما قلت لكم، يعني هذيك الخليط اللي درت في الاول صراحه يعني عطاه ديك الاضافه وجمع السل. وهنا كما قلت لكم زدت شويه على الزيت البلديه وخلطت مزيان، عركته مزيان. وانا زدت شويه العسل، ها هي كما كتشوفوا غير شويه. هادشي اللي درت في لا فيديو هو اللي درتو، وتبارك الله عطاني واحد التأثيله يعني جات غزاله بزاف لهذا السفوف. صافي اي حاجه كما قلت لكم هكا كتبقاو كنضيف شويه ديال اللوز وافي صافي كنقدموه بالصحه. ومن بعد هنا زدت شويه